انا عارف بزاف غادي ينتقدوني على هذا الفيديو، ولكن الحقيقة كنقولوها و zéro عاطفة. محمد وهبي حقيقة مدرب مزيان، كيقرا الخصوم. باش كيعجبني انه كينوع الخطط، كل مرة كيبدل الخطه، كيبدل في نفس المباراه، ماشي بحال كراكي 4-4-2 كلشي حفظها. ولكن اخويا راك درت كارثه، ال changement ما جبت ال changement بنفس جوده اللاعبين، وكنا كنقولوها لك قبل. البارح ما بغاش يدير التغييرات حتى الدقيقة 80 حيت ما لقاش شكون غادي يدخل. رحيمي خزانه تجري، هذاك الميموني اللعب ديالو لا يرقى لكاس العالم مع كل احتراماتي ليه، مسكين غا ما عرف واش لعب شي tournoi ولا كيبقى يدور على رجليه، ما عندوش جودة اللاعبين. بانت بلاصة معمة، بانت بلاصة الزبيري، بانت بلاصة لوزة، بانت بلاصة بزاف اللاعب اللي كانوا يستحقوا انهم يكونوا في دكة الاحتياط. رحيمي صاحبي حشومة تديه معك، قسما بالله الا حشومة. كان رحيمي ما دابا راه مات، فنتمناو الخير. حنا يعني كنقولوا هذا الشيء كحبا في المنتخب الوطني، بغينا انه يقدم واحد الاداء مزيان. راه كنشوفوا التغييرات كيديرهم، راه اللعابه كيموتوا، راه الناس كدير التغييرات باش كتبدل اللعب ماشي كتقتل اللعب. غير الله يستر وصافي. راه غتلاقى مع شي ورقة واقفة راه ما نديرو معاها والو، الله يستر. وداك الانانية ديال اللاعبين، دياز اطلق لنا كره خويا، اطلق لنا كره ولا روح بحالك. كان جاية مالك رانا مهنيين يا صاحبي. واش هذيك اصاحبي الدقيقة 70 طلق la passe للسيباري سجل الجاوج، سالينا الفيلم. ها هي البرازيل ربحوا ب 3-0، يعني حنا نتاهلوا حنا الثانيين، واخا ما عرفتش دير البرازيل تولي ضرب اسكتلندا بواحد جوج لا ثلاثة غادي نتاهلوا حنا الثانيين. ايوا تلاقى مع هولندا خويا ولا مع دوك اليابان كيطيروا، علاش اش تجيبهم لينا خويا كاع. فنتمناو الخير ان شاء الله. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا.